يا الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد ودورة جديدة. هاد الدورة ديال البرمجة، بروغراماسيون. يعني هاد الدورة موجهة لأي شخص كيقرا ديفلوبمون في السونتر أو في لافاك، أو شي شخص باغي يتعلم بروغراماسيون. يعني هاد الدورة تكون كتحترم المنهج اللي كيكون في الكليات أو في لي سونتر فورماسيون. ولا كنتي نتا كتقرا باغي تتعلم البرمجة، مرحبا بك في هاد الدورة. فهاد الدورة غتنقسم على ثلاثة الأشياء. الشيء الأول هو غنشوفو لاركتيكتور اي كومبوزون دو لورديناتور. يعني غنشوفو لورديناتور يعني مناش كيتكون. يعني حيت حنا البرمجة باش كنبرمجو بالحاسوب. دوزيامون غنشوفو كوداج بينار، يعني لا لونغاج ديال الآلة ديال هاد البيسي كيفاش كيفهم اللونغاج ديالو. غنشوفو أو ما يسمى في نتوما صحاب لي سونطر أو لافاك أو لي زيكول كيتسمى مات أبليك. يعني مات أبليك هو اللي غنشوفوه في دوزيامون. تخوازيامون هو الألغوريثم. الألغوريثم هو لو لوجيك دو كرياسيون ديال واحد البروغرام. يعني هذا هو المهم جدا. يعني إذا تعلمتوا هذا فإنكم تعلموا أي لغة ديال البرمجة بسهولة. يعني هذا هو اللوجيك والأساس. هو غيكون أكبر شابتر. يعني الشابتر الأول غيكون اليوم في هذا الفيديو سهل. هذا يقدر ياخد ثلاثة الفيديو ولا أربعة. هذا اللي يقدر ياخد حتى 11 الفيديو. يعني الالغوريثم، يعني كيفاش نكريو واحد البرنامج. يعني وحنا تقدروا هذا البرنامج ترجموه بأي لغة ديال البرمجة. يعني هذا هو الأساس ديال البرمجة. دابا ندوزو الشابتر الأول ديال الاركتيكتور اي كومبوزون دو لورديناتور. يلا خليكم معاه. دابا ندوزو لاركتيكتور اي كومبوزون ديال الاورديناتور. نقدروا نقسموا الاورديناتور ديالنا دو اونيتي كما تشوفوا حتى في الصوره المساعده. كاينه اونيتي ديشونج، اونيتي سونترال. اونيتي ديشونج شنو فيها لي بيريفيريك دونتري اي دو سورتي. يعني باغ اكزومبل لا سوري، لامبريمونت، لو كلافي، ليكرون. هذا هما لي بيريفيريك دونتري اي دو سورتي. كاينه اون ميموار سكوندير. هاد لا ميموار سكوندير او ما يسمى الرام، ميموار مورت. علاش؟ حيت هي كتحافظ لي على لي دوني ديالي، كتستوكو فيهم لي دوني. واخا كنطفي لا ماشين ديالي كتبقى محافظه على هادوك لي دوني. دوزو اونيتي سونترال. اونيتي سونترال نكون جوج اشياء تاعي اجزاء: بروسيسور اي اونيتي ميموار سونترال. بالنسبه للبروسيسور مكون تاعو من دو اونيتي: اونيتي دو تريتمون، اونيتي دو كالكول. اونيتي دو تريتمون هو اللي كيدير لا كوموند ديال لي تريتمون اللي غيدارو في لا ماشين ديالنا. اونيتي دو كالكول هي اللي كدير ليا لي زوبيراسيون لوجيك اي ماتيماتيك اللي كوموندي بار اونيتي دو تريتمون. كاينه لا ميموار سونترال. لا ميموار سونترال هي او ما يسمى بالرام او لا ميموار فيف. يعني علاش سموها فيف؟ حيت كتخدم فقط ملي كيكون لا ماشين ديسفيرتو، يعني خدام كتستوكي لي دوني فقط. يعني غير ملي كتكون لا ماشين خدام. يعني باغ اكزومبل ملي كنطفيو داك لا ماشين ديالنا مكتبقاش خدام، كيبقاو فيها والو، كترجع زيرو. كنشغلو لا ماشين كترجع زيرو تخدم لينا. يعني كتخدم فقط ملي كيكون الاورديناتور ديالنا خدام. يعني هادشي كاين اونيتي ديشونج، اونيتي سونترال بي. هادشي فقط باش تفهموا يعني بيسي كيفاش خدام. بالنسبه لا ميموار فيزيكمون نقدروا نعتبروه دي سيلول. دي سيلول، كل سيلول كتمثل ليها ان اوكت. يعني دي سيلول اللي كنحط، يعني اللي كتستوكي لينا لي دوني. كل سيلول فيها ان اوكت، و ان اوكتي كيمثل لينا 8 بيت. يعني تنشوفو كتا في المات ابليكي في شابيتر 2. يعني هادشي كاين في هاد الفيديو كان تعريفي او شابيتر خلو. يعني هذا فقط تعريفي شنو غنشوفو فيه. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الى الفيديو الجاي كنتمنى ديروا ابوني وتشتركوا في القناه.